السلام عليكم ورحمة الله. في الدرس السادس من هذه الدورة التكوينية المخصصة لتعلم برنامج كاتيا. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخصوها للتعرف على بعض لي فونكسيون الأكثر استعمالا. نبداو على بركة الله، كنمشيو لديماغي كونسيبسيون ميكانيك باغ ديزاين. نحاولوا إن شاء الله نتعرفوا على هاد لي فونكسيون كاملين اللي يكونوا عندنا. أولا كيكونوا بعض المرات لي فونكسيون اللي ما باينينش، خصنا نجبدو جميع لي فونكسيون نحطوهم عندنا. باش نحطو جميع لي فونكسيون اللي كيكونوا، شنو تنديرو؟ تنمشيو هنا فشي بلاصه تكون فشي فراغ هنا، كنكليكيو كليك دغوا، كيطلع لينا هاد الموني. تنمشيو على هاد الفلاش اللي كيكون لتحت، كليكيو عليه بيرسوناليزي. عندنا هنا نمشيو لباغ دوتي، كنديرو غيطابليغ لي بوزيسيون. اوكي فيرمي. دابا رجع عندنا الموني كيف ما كان عندنا. كتشوفوا لي فونكسيون كاملين يرجعوا عندنا هنايا. كنمشيو لهاد لي فلاش اللي كيكونوا عندنا لتحت وكنجبدو لي فونكسيون كاملين نحطوهم عندنا. تنبقاو نحطو الكيرسور على الفلاش وتنجبدو عندنا. مبقاش هنايا تاني كاين واحد الفلاش اخر نجبدو نحطو عندنا باش يبانو عندنا لي فونكسيون كاملين. دابا سي بون. الوغ نتعرفو على اول فونكسيون. ديجا تنعرفو ليكستريزيون والبوش، ما فيها باس نعاودو نتعرفو عليهم. نديرو ديسان. مثلا عندي انا هنايا واحد الريكتانغل، اكستريزيون كندير ليه هكذا عادي. الا بغيت ندير اكستريزيون عندي تاني وسط من هاد الاكستريزيون، الا كليكيت على هاد الفلاش غيطلع لي انايا ملتي اكستريزيون. ناخدو مثال من ملتي اكستريزيون. سمحوا لي ندير اكسكيس ملتي اكستريزيون، يعني نقدر ندير اكستريزيون ديال دو بروفيل او ميم طون، وكل واحد نتحكم فيه على حدة. مثلا كليك على هذا، هو نفس الديسان، ندير ملتي اكستريزيون. مثلا عندي هذا هو الاول، هو هذا كنكليك عليه هنا وتندير فيه شحال باغي ندير في اللونغور. كليك على الثاني هنا اللي كيطلع بالازرق وتندير فيه شحال ما باغي. سي بون ابيرسي. هنا نفس الديسان ولكن كل واحد كنتحكم فيه كما بغيت. داكا كذلك عندي الميلتي بوش، كندير جوج كل وحده نتحكم فيها كما بغيت. ندير ميلتي بوش، كليكي على الاولى ندير فيها غير واحد، الثانيه ندير فيها شحال ما بغيت. نفس الديسان ولكن كل وحده تحكمت فيها وحدها. دابا تعرفوا على هاد ريفوليسيون. هاد ريفوليسيون فونكسيون
اللي تنخدمو بهاد البياس اللي كيكون عندهم اكس، بياس دو ريفوليسيون اللي كيكونوا دايرين يكون عندهم واحد الاكس. لنفترض مثلا ناخدو نديرو واحد ليسكيس، ناخدو مثلا نديرو ديسان بياسة مثلا باغي نديرها دايرة على هاد لاكس. شنو تندير؟ ناخدو مثلا بروفيل، ندير مثلا هكدا اكزومبل ديال شي اكس، تندير غير النص ديالو هكدا حنا نفهمو كيف مزيان. تندير لاكس دو روتاسيون، لاكس تندوزو من الوسط هكدا، تنخرج من لاتولي، تنكليكي على الفونكسيون ريفوليسيون و تيدور هكا، تيدور على داك لاكس اللي درت ليه. الا كليكيت على الديسان كيفما كتشوفو انا درت غير النص ديالو وهو تيدور على هداك لاكس اللي عطيتو انا. هادي هي الريفوليسيون. هنا عندي غورج بحال مثلا بحال هاد البوش، بحال تناخد من ماتير ولكن حتى هي دايره اون ريفوليسيون، كيدير ليا واحد الغورج. نعطيو مثال، عندي هاد البلون، ندير ديسان، ندير هذا مثلا بحال هاد الغورج بحال هكدا، نعطيو اكس روتاسيون يكون ديز من الوسط هكدا، نخرج ندير هادي. اوكي، شفتو مزيان كيف عطانا هداك الغورج. داكوغ سي بون. هاد لو ترو مثلا واحد السيرفاس بغينا نديرو واحد ترو، شنو تنديرو؟ كليكو على السيرفاس اللي باغي نديرو في هداك الترو، كنجيو كليكو على الفونكسيون ترو، تنديرو الديامتر اللي باغي نديرو فيها، نديرو غير مثلا غير 2، نديرو 4 مليمتر. بروفوندور نزيدو فيه شحال ما بغينا. هنا بورن مثلا كيعطينا غير، درنا بورن كيعطينا نتحكمو في البروفوندور. الا درنا جيسكا ديرني كيمشي لا ماتير كامله، كيخرج من لا ماتير كامله. حنا نديرو بورن باش نتحكمو فيه كما بغينا هنايا، نقصو منه نديرو فيه غير حد هنا. كنمشيو تاني للتيب، هنا عندي تيب سامبل يعني غير ترو واحد. الا درت مثلا كونيك كيجي دارها، كيجي كونيك هكا. الا درت لامي تيجي افيك واحد لاماج اللي تا هو تندير يعني فين تيدخل داك الراس ديال الفيس، حيت هداك الطغو مثلا كان فيس يدخل فيه واحد الفيس، داك الراس ديال الفيس باش ما يبقاش خارج على برا تندير واحد لاماج فين كيدخل الفيس. ترجع هاد ليكستونسيون، تنكليكي على الديسان اللي كاين هنا في الجنب. هنا تعطيني هاد البوان، هادي هي فين كنحط السونتر ديال داك الطغو. انا مثلا هاد الطغو نديرو مثلا كليكي على الدائره ونجي ندير مثلا كونطرانت بيناتهم باش يجي الوسط ديالها، ندير كوانس باش يكون كونسونطريتي باش يجيو في نفس السونتر. اوكي سي بون. كنخرج من لاتولي وفيها هو الطغو ديالي صايب. سي بون. دابا ندوزو الهد لي فونكسيون اللي باقيين. نشرح هاد لي فونكسيون اللي باقيين. ناخدو مثلا شي بلون، نرسمو واحد ليسكيس، ناخدو مثلا واحد البروفيل داير هكدا.
على مثال نديرو اكستريزيون، ندير اكستريزيون سيميتري، نعطيو هنا مثلا غير 10. سمحوا لي إلا بغيت نموديفي كنجي نكليكي على جوج مرات، نديرو غير 10 مثال هكذا. هنا عندي نيرفير شنو تنديرو بهاد نيرفير نقدر نصايب بها جوج حوايج. ندير مثلا هادي كليك على هاد السيرفاس، ندير هكذا كليك مثلا على البروفيل، نصايب واحد البروفيل بحال هكذا، نخرج من لاتوري نجي كليكي فوق هاد السيرفاس، ندير ديسان اخر كنجي كليكي على هاد نيرفير. شنو كيطلب مني هنايا؟ كيطلب مني هنايا بروفيل كنجي كليكي على هاد البروفيل هذا كور غيدي. الغيد اللي درت انا هو هذا ابيرسي. اوكي شنو عطاني؟ يعني بحال قلت لي هاد المربع، هاد التريانغل، هاد الريكتانغل اللي رسمت تبعوا ليا، يتبع ليا هاد الغيد. داكا النيرفير نقدر نصايب بها حاجه اخرى، مثلا كنجي هنا فوق هادي ترسم هكذا، كنخرج من لاتولي ناخذ هاد البلان هذا نرسم فيه واحد ديسان، واحد الغيد تا هو لين عادي. شوف الديسان كيجي عندي، الديسان كيجا. شنو تنجي تندير؟ كنقول ليه نيرفير عاوتاني، كنقول ليه هاد البروفيل يتبع ليا هاد الغيد ياك، نجي ندير نيرفير غوليميتي، نجي ندير ابيرسي. اوكي سي بون فهمي. شي دابا شنو عطاني؟ ما خرجش ليا من هنا، كيعطيني هاد لا فورم بحال هكذا. علاش درت غوليميتي؟ يعني ان فوا كيوصل لهاد السيرفاس كيحبس. داكوغ كتلقاو هاد لا فورم بحال هكا في شي دي بياس. مثلا هاد النيرفير كنديروها باش كيسيبورت ملي كيكونوا دي زيفور على هاد البياس. مثلا عندي هنا دي بياس كيكونوا على لي زيفور من هنا، لي زيفور هنا باش ما يوقعش ليا فليكسيون ديال هاد البارتي، باش ما تعواش ليا كنديرو هادي كتسيبورتيها كتبقى مغارديها باش ما يوقعش فليكسيون. انا هادي بحال هادي كتسمى غينيغ، تقريبا بحال هاد النيرفير، غير هي هادي بحال بوش كتاخد من لا ماتير. نديرو مثال باش نسيليكسيون واحد بروفيل، نكري واحد الريكتانغل على هاد السيرفاس، سونطرو البياس عندنا. نخرجو نجيو فوق هاد السيرفاس، نصايبو واحد الديسان، واحد الغيد. تنجيو بحال هكا، غير مثال تنجيو مثلا كنكليكو على هاد الفونكسيون. هنا كيطلب مني البروفيل اللي هو هذا، كيطلب مني الغيد هو هذا ابيرسي. اوكي نحيدو هادي فهمي. شنو دار هنا العكس، هنا كيدير ليا لا ماتير، هنا كيحيد لي لا ماتير. سي بون. دابا غادي نتعرفو على هاد الملتي سيكسيون. هاد الملتي سيكسيون فحالاش؟ هاد الملتي سيكسيون بحال تنجي هنايا نكري فوق، نكري في هاد البلان
فوق السيرفاس مثلا نكري واحد، من الأحسن نحيدو البياس نديرو بياس جديدة. نتعرفو على واحد الفونكسيون جديدة اللي هي كرياسيون دو بلون. ندير واحد جوج ديال لي بلون. كنقول لي مثلا باغي نكري واحد البلون، الريفيرونس ناخد انا هاد البلون، فاش نعطيني عطاني واحد البلون ديبلاسي، نقول لي اوكي. نجي ثاني نكري واحد البلون اخر، اوكي. نجي لهاد البلون ندير واحد الدائرة، غير مثال نخرج نمشي لهاد البلون هذا، ندير واحد الدائرة اخرى، ندير انا مثلا دايرة هكذا هنا، ولا نديرها بحال تجي فوقها ولا اللي بغيت، فين ما بغيت نديرها. نجي هنا فوق ندير ديسان اخر، ندير دائرة اخرى نسونطريها ونديرها مثلا نديرو هنا ونخرجو من لاتولي. شنو ندير دابا؟ انا شنو بغيت واحد بياس تكون دايرة ودايزة من الدائرة دايزة لهادي وراجعة لهادي. شنو تندير؟ تمشي نكليك على هاد ملتي سيكسيون، كليك على هادي ندير ابورتي نشوف مشات ليها، نعاود نزيد هنا كيطلعوا ليا لي ديسان لي سيركل كامل اللي اختاريت، نمشي نزيد هادي نعاود ندير ابورتي نشوف. دابا سي بون. شتو كيفاش بدات ليا من هنا، دازت لهاد الدائرة للوسط ورجعت للدائرة الأخرى اللي كاين. ولكن بعد ما كرييت هاد لي بلون، الدائرة خصها تجي مفوتة على الدائرة الأخرى. سي بون نحيدو هادي، نحيد لي بلون. نمشيو نتعرفو على دي فونكسيون جداد. نتعرفو مثلا ندير واحد الكورف جديد، واحد البروفيل جديد، نديرو مثلا هادي اكستريزيون سيميتريك. ديما تنديرو اكستريزيون سيميتريك. نتعرفو على هادي ترانسلاسيون عادية، كليكي عليها اوكي. ديريكسيون سمحوا لي نكليكيو على الكورب اللي باغي حنا نديرو ترانسلاسيون. وي نختارو مثلا ديريكسيون، نديرو مثلا إكراك، ديريكسيون إكراك ديستونس شي مشى لينا فيه باغي نديرو ليه ترانسلاسيون، باغي نزيحوه نديرو مثلا زاد فين غادي يمشي لنا ليه، نبدلو نديرو إكس مثلا غيمشي لنا لهاد الجهة. لي حنا مباغينوش، غير مثال اوكي مثلا هو تحول لينا. داكوغ سي بون. عرفنا هادي، دابا نعرفو السيميتري هذا إليمون دو سيميتري. هنا كطلب مني إليمون دو سيميتري يعني سيميتري بارابوراج بارابورا لهاد البلون. داكوغ ها هو اختار واحد. داكوغ هذا
هادو سيميتري بارابور لهاد البلون اللي في الوسط. داكوغ سي بون. عندي هادي هنايا عندنا الريبيتيسيون الريكتونغولير. مثلا كنختار ناخد هذا مثلا ندير له هكذا، نولي مثلا انا باغي الصوت مثلا باغي 3 ليسباس بيناتهم 22 إليمون دو ريفيرونس باغي أن يتعاودو في هاد البلون هذا. داكوغ هذا المثال زيد ليسباس بيناتهم، نكبر ليسباس بيناتهم. داكوغ أبيرسي هاكاك. لأن مثلا أنا باغي نعاودهم حتى في هاد الديريكسيون، شنو تندير ندير سكوند ديريكسيون. داكوغ وكنزيد في لاطون كيبداو يتعاودو وكنزيد حتى في سميتو حتى في ليسباس بيناتهم. أبيرسي بغيت ندير سكوند ديريكسيون كيما قلنا. أبيرسي اوكي. داكوغ سي بون. تعرفنا على الريبيتيسيون. الريبيتيسيون يعني سيركيلير، نرسم واحد السيركل ندير اكستريزيون ابيرسي. نفترض بلي حنا باغي ندير واحد البوش هنايا، اسمحوا لي ندير واحد الديسان، ندير واحد البوش مثلا واحد الطغو هنايا. اوكي نديرو واحد البوش طغو، بغيت هاد الطغو يتعاود لي هنايا دار لي ريبيتيسيون سيركيلار. كنجي نكليك على هاد البوش، كنجي نكليك هنايا على ريبيتيسيون سيركيلار. هنا تنجي الاليمون دو ريفيرونس كنعطيه هو هاد السيرفاس، سي اوتوماتيكمون كيتعاود. ندير شحال باغي هنايا، مثلا درت 6. تنجي هنايا ندير ديجا درنا على هادي، تندير 360 قسمة على 6. اوكي ابيرسي. علاش درت 360 مقسوم على 6؟ باش هاد المسافة هاد لونغل بيناتهم تجي قد سي بون. لازم تعرفوا على كونجي. مثلا عندي انا هاد لاغي هادي باغي نهرسها بواحد الريون، واحد الريون اللي فيه جوج تولي تبان بحال هكدا. لأنه مثلا أنا هاد لاغي مبغيش نهرسها بغيون، غير نشونفرينيها ديال نشونفرا. تنجي ابيرسي ندير فيها مثلا الشونفرا ندير فيه جوج ابيرسي، غير كيتهرس غير هكدا شونفران كيتسمى. داكوغ بقى لي هاد الجوج. شنو ندير؟ اسمح لي نرجع لهاد الشكل هذا اللي كان عندي في الاول هو اللي نشرحو فيه. عندي مثلا هاد الشكل بحال هكا، بغيت نخويه من الوسط كندير هادي كوك، كنكليك على السيرفاس اللي بغا نخوي منها وكنقول ليه شحال يخلي ليا في الجناب. كندير اوكي واحد، مثلا نخلي انا واحد. اوكي ها هو خوا ليا لا بيس، خلى ليا غير واحد هنايا. داكوغ هنايا كنزيد في سيغيبيسور. مثلا هنا باغي نزيد واحد سيغيبيسور، مثلا هنا باغي هاد الجهة نزيد فيها هاد الجهة مني بلا ما نعاود نرسم واحد الريكتونغل ونزيد ندير اكستريسيون. كنجي نكليكي فوقو هكا ديريكت، كنقول ليه هكدا، كيقول لي شحال باغي تزيد، كنقول ليه مثلا باغي نزيد 4 مليمتر. اوكي كيزيد يكبر بوحدو. داكوغ هادو هما اهم لي فونكسيون اللي خصنا نعرفو
نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحلقة إن شاء الله، ونضرب لكم موعد في الحلقة الجاية إن شاء الله. ما تنسوش أبوني